Est-ce que Mamedou صح كان policier? Oui, c'est vrai. كنت في الشرطه، كنت في هكذا la police. في الشرطة؟ اخويا. هكذا في الشرطة؟ كيف هكا؟ كيف هكا؟ هكذا في الشرطة، دوختني على بالك. كيفاش هكا؟ ما فهمتنيش. كي درت لي هكا ما فهمتكش. لا، façon de parler برك. هكا نكوبيها خويا. كوبيو. كيف هكا؟ ما فهمتش. شغل هاد le style هذا في الشرطة. انا ما كاش يدير لي هكا هكا، هذيك تاع هكا ما نبغيهاش، فهمتني صاحبي؟ Avec tout mon respect ونحترمك خويا وكاع، هذا السؤال اللي سالته لي هذا ماشي سؤال، هذه تاع كيما هكا، فهمت؟ دروك انا مين كنت بوليس، حاجه باينه باللي ما نكونش كيما هكا بهذا ال look، look normal، فهمتني؟ ودروك راني artiste راني فنان، وكل فنان وكل artiste عنده ال look تاعه، فهمتني خويا؟ كنت policier هكذا؟ صافي دير كيف هكذا، كي راك تشوف فيا، كي راك تشوف فيا عوج واش راه؟ ماشي عوج. اش خاصك شابه شابه توصل لي الهضره؟ اش خاصك؟ وصلها لي، غادي باه نقولها لك شاله. راك بلي شوكيتني. هلا. Policier هكذا؟ راك تهضر في la police، توجه la police تاع. اسمعني، انا شي شرفني باللي دخلت la police خويا. بلي.